مدرب الزمالك يخطط لخطف الاهلي. اه مين بقى مدرب الزمالك ومين نجم الاهلي؟ كارتيرون طبعا. باتريس كارتيرون، مدير الفني للزمالك السابق، واللي هو دلوقتي مدير فني لنادي ام صلال القطري. واضح ان هو بدأ فتح خط اتصال للتعاقد مع حسين الشحات. تفاصيل القصه ايه بقى يا عمرو بقى؟ اولا كارتيرون لازم نبقى متفقين ان كارتيرون مدرب كويس جدا وعينه كويسه جدا. تمام. درب حسين الشحات في كارتيرون درب حسين الشحات، وطبعا عارف حسين الشحات كويس طبعا. حسين الشحات وشافه وتابعه. لاعب كبير يعني معروف يعني. لعب في الدوري الاماراتي قبل كده وكان لاعب مميز، وبعدين رجع الدوري المصري مع النادي الاهلي وكان مميز، وقبلها كان في انبي وكان لاعب مميز، فهو لاعب كويس يعني. ما حدش يقدر يختلف. السنه دي كمان كان مستوى النضج بتاع حسين الشحات انا شايفه كان عالي جدا. لكن هل حسين الشحات هيكمل مع النادي الاهلي ولا هيحترف؟ اكيد في ازمه كبيره ما بين النادي الاهلي وما بين حسين الشحات. الازمه يعني النار تحت الرماد زي ما بيقولوا. لا، في ازمه وفي مشكله. حسين الشحات عايز يعمل عقد بدون شروط جزاء، بدون شروط. بدون شروط بالفعل. يمكن هو وكمان اهم شرط عنده نسبه المشاركه. تمام. طبعا ودي مرفوضه في النادي الاهلي. كمان رافض حاجه تانية علاء. رافض قصه ان الاهلي ياخد اي نسبه من الاعلانات اللي تجيله. اي اعلانات اي حاجه دي من حقه. بس هو دي ضرايب يا عمرو، يعني دي النادي الاهلي بياخد قيمه الضرايب. يعني اي لاعب في النادي الاهلي، ما هو الضرايب هتبقى عليه خلاص، هو هياخد الاعلان عليه ضرايب. لا، الاهلي بياخد تقريبا، انا ما اعرفش والله النسبه كانت كام يا عمرو. الاول بياخد نسبه ليه. الاول كان 60% للاعب و40% للنادي. ايوه ليه دلوقتي مش عارف بقت 70% للاعب و30% للاهلي للنادي، وبعد كده في الضرايب والكلام ده كله ده. يعني اقصد الخلاف. حسين الشحات واضح ان هو عنده الشروط، فواضح انه ممكن الشروط دي ما يقبلهاش النادي الاهلي. يعني اولا حكايه انه يكون فئه اولى دي سهله جدا، يكون فئه اولى في النادي الاهلي. هيتحط فئه اولى بس مش هيعلى عن التارجت اللي النادي الاهلي حاطه، لان النادي الاهلي عامل سقف للفئه الاولى بتاعته تقريبا كانت 11 مليون جنيه في السنه، بقت 12 مليون جنيه في السنه. هل دي تقريبا حاجه شويه ممكن توصل؟ يعني اذا كان الشناوي بياخد 18 مليون. لا يا عم، مين قال لك كده يا عم؟ الشناوي عارف بياخد 12 مليون. طلع الكلام كله. لا 12 مليون. لا الشناوي بياخد 12 مليون في الموسم، في الموسم الواحد او في السنه يعني. ده اعلى فئه في النادي الاهلي. كهربا عايز يكون ازاي يا علاء؟ يا عمرو انا بقول لك يا عمرو يمكن تكون يا عمرو انا بقولها لك يا عمرو. انا الانديه البسيطه بتدي اعلى من كده ازاي يا عمرو؟ بص يا عمرو انا جوه النادي الاهلي وعارف القصه دي كلها. انا قلت لك قبل كده ان يعني عايز تفهمني ان لعيبه النادي الاهلي اعلى مستوى بياخد 12 مليون في عمرو حاجات. ثانيه واحده بس، ثانيه واحده عليا بس عشان نتكلم بمنطق. اتفضل. يعني اللاعب بيروح بيراميدز بياخد $1 مليون على الاقل. ماشي. يعني احمد فتحي واخد $2 مليون. طيب ماشي. $2 مليون يعني كام؟ يعني 70 مليون مصر. 70 مليون في السنه. تمام. طيب يا عم يروح ياخد 12 في الاهلي ازاي يعني؟ في بطولات وفي حاجات ما تشوف مكافاه. يعني ناخد ده ايه؟ هتاخد ايه في البطولات يعني؟ حتى لو كسبت هتاخد لك مثلا 5 6 مليون تاني في السنه. فين ده؟ ايوه بطولات يا عمرو.